احنا كشركات السياحة حاولنا نقدم أفضل الخدمات لعملائنا، سواء كانت بتذاكر رخيصة أو عروض مختلفة. خل احكي عن نفسنا. احنا كفنادق لنا دور مهم في دعم السوق السياحي، ودائما نوفر إقامة لزوارنا وبأسعار معقولة. لعد خلي احكي عن نفسنا همين. احنا اللي ساهمنا بازدهار السياحة. اصلا كانت ال hiking groups اللي رجعوا الناس للطبيعة. لو ما المطاعم وذن الأكلات اللذيذة، كان الناس ايش راح ياكلون؟ ها؟ لحظة لحظة، ما سمعتوا عن معرض السياحة الدولي الثاني؟ وين وين؟ اكو غيركم مثل شركات السياحة الدينية، اكو المنتزهات والسياحة الطبية وهواية أنشطة سياحية. خلينا نكون منصفين ويا الكل. من 14 إلى 16 نوفمبر وبمعرض السليمانية الدولي راح يقام معرض السياحة الدولي الثاني، وكلنا راح نجتمع هناك. لا تضيعون الفرصة للمشاركة وحجز جناحكم. يلا راح نشوفكم يكون الوقت هناك. متأخر.